السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي درس جديد. الكور ديال اليوم غيكون ان فرونسي. سي ان كور دو غرامير اللي هو لا فراز اي لا بونكتواسيون. هاد الكور بور لي سي بي اي لي سي او 2 اي لي ديبيتون. اول حاجه فكرت نديرها اولا نبداها معاكم ملي نكون كندير لي كور ديال الفرونسي. دائما غادي نخلي واحد الجانب شنو غادي نديرو في هذه البارتي هذه. اي كلمه قلتها بالفرنسي غادي نترجمها بالعربيه ونكتبها بحال هكا. غادي تحاولوا انكم تجمعوا ان باجاج اون فرنسي. اي كلمه تقالت لكم اولا سمعتوها بالفرنسي ضروري خاصكم تعرفوا الترجمه ديالها بالعربيه باش هكا كتجمعوا واحد الباجاج. يعني دائما مثلا الكلمه اليوم سمعتيها ومشيتي قلبتي عليها ولقيتي المعنى ديالها بالعربيه، غدوز مده تقدر تعاود طيح لك في ودنيك شي كلمه بحالها، يعني هي نفسها غتلقى راسك عرفتيها حيت فايت قلبتي عليها. قلت هاد لوسون بور لي ديبيتون. شنو هما لي ديبيتون؟ هما المبتدئين اللي يلاه كيتعلموا الفرنسي. هاد الدرس غادي يفيدهم. Alors les débutants هما المبتدئين. كما قلت الدرس هو فيه دو مو هي كلمة. قلنا فيه جوج كلمات لا فراز et la ponctuation. غادي نشوفوا شنو هي لا فراز وشنو هما الشروط باش تكون عندنا اون فراز كومبليت، ونشوفوا شنو هي لا بونكتواسيون. قلنا لا فراز دونك اون فراز هي جمله. اذا لا فراز الا جيت ندير ليها التعريف، لا فراز est un groupe de mots. إذا الجملة هي مجموعة من الكلمات. دونك قلنا لا فراز est un groupe مجموعة de mots. La phrase est un groupe de mots. الجملة هي مجموعة من الكلمات. ثاني حاجه غادي نشوفوها هي الشروط ديال لا فراز. هاد لا فراز هادي باش تكون كوريكت اي كومبليت. كوريكت هي صحيحه في الفهم، كوريكت صحيحه، اي كومبليت مكتمله. لاحظوا معايا ما فايتاش 5 ديال الجمل قلتها وشو شحال من كلمه عرفناها. قلنا الشروط ديال لا فراز هي كاينين جوج. واخا غادي نشوفوا الاولانيه. دائما لا فراز كومونس بار ان ماجيسكول. دونك انا نعملو اكزامبل هو مثال. اكزامبل هو مثال. Karim mange une banane. لاحظوا معايا قلنا غادي نهضروا على الشرط الاولاني اللي خاصو يكون في لا فراز هي لو ماجيسكول. دائما الجمله كومونس تبدا كومونس par une majuscule. يعني غادي نجي نكتب غنكتب كبيره في الاول ديال الجمله، غادي نجي نكتب غنكتب كبيره، غادي نجي نكتب سي غنكتب سيرين. اكزامبل سيرين غنكتب سي كبيره، دي كبيره. غادي نجي نكتب ام مثلا مامون في الاول ديال الجمله غنكتب ام او ماجيسكول. دائما الشرط
الثاني اللي خاصو يكون في لا فراز هي ثاني حاجه اللي خاصنا نعرفوها. لا فراز se termine par un point دائما، يعني الشرط الاول محقق، خاصنا نحققو الشرط الثاني هو اون بوين. هذه كنقدروا نقولوا عليها اون فراز كومبليت اي كوريكت، صحيحه من حيث الكتابه وكومبليت من حيث المعنى، فهمناها. يعني كتبدا بماجيسكول اي سو تيرمين، تيرمين هي تنتهي، تيرمين تنتهي. تفهمنا هادشي اللي غادي نعرفو دابا على لا فراز. جوج حوايج مهمين. لا فراز commence par une majuscule et se termine par un point. ندوزو للنص الثاني ديال الدرس. لاحظوا معايا الدرس الثاني ديال الدرس هو لا بونكتواسيون. لا بونكتواسيون. لا بونكتواسيون هي الا جينا نقولوها بالعربيه هي الترقيم او علامات الترقيم. الترقيم شنو هو الترقيم؟ كاين بزاف ديال الانواع فيها، غنشوفو حنايا تقريبا 4. الاولانيه هي بوين، نقطه. ثاني حاجه غنشوفوها هي بوين دانتيروغاسيون. بوين دانتيروغاسيون. ثالث علامه غنشوفوها هي هذه بوين ديكسكلاماسيون. من بعد غادي نعرفو كل وحده ليش كتصلح. رابع حاجه غنشوفوها هي لا فيرغول. اذا اول حاجه شفناها هي بوين، قلنا بوين، شوفوا واش كتبنا هنا، بوين نقطه. حاجه شفناها بوين دانتيروغاسيون، هي علامه استفهام. بوين دانتيروغاسيون نكتب هنا غير دانتيروغاسيون، انا انتيروغاسيون. استفهام. ثالث نقطة شناها؟ بوين ديكسكلاماسيون. لا بوين ديكسكلاماسيون هي علامة تعجب. اكسكلاماسيون تعجب. هذه لا فيرغول هي فاصلة. دابا غادي نشوفوا كل وحده فوقاش كنديروها وشنو الجمله اللي خاصها تكون عندنا باش نديرو يا اما بوين عاديه او لا بوين دانتيروغاسيون او لا بوين ديكسكلاماسيون او لا فيرغول. اول حاجه غنشوفوها هي بوين. فوقاش كنديرو بوين؟ لاحظوا معايا بوين كنديروها ملي كتكون عندنا جمله عاديه ما فيها تعجب، ما فيهاش هذا سؤال مهم، عاديه، حدث وقع عادي. مثلا كريم ياكل تفاحه، كريم مانج اون بوم، صافي عادي، ما فيهاش تساؤل، ما سولناش، ما فيهاش استعجاب ولا تعجب، يعني تعجبنا من شي حاجه ولا عجبتنا شي حاجه، لا، عاديه، جمله عاديه. كنقول لك واحد الحدث وقع. كما قلنا مثلا نعملو اكزامبل ديال لي فراز اللي فيهم اون بوين، كتكون اون فراز نورمال. مثلا il est
temps de partir. لاحظوا معايا il est temps de partir. اول حاجه نشوفوها بالعربي شنو كتعني. كنتمنى تكونوا كتبتوا هاد الكلمات هادي باش مره اخرى الا صادفتوهم غتكونوا ديجا حطوا عليهم في العربيه. il est temps. le temps هو الوقت أو الزمن أو الوقت. de partir هي المغادرة أو لا ذهب. المهم على حسب واش نصرف ولا لا. المهم il est temps de partir. إنه وقت المغادرة. صافي حدث كاين حدث أو لا عطيتك معلومة. هذه جملة عادية. إذا قلنا نرجعوا لافراز الشروط ديال لافراز. أول حاجة il commence par un majuscule. Il et se termine par un point. صافي. إذا هنا عندنا جملة بسيطة عادية ما فيهاش سؤال، ما فيهاش تعجب، ما فيهاش أمر، ما فيهاش نصيحة، لا حدث عادي. إذا جملة عادية كنحط لها بوان. تفهمنا؟ نعملو إكزامبل واحد آخر. Mon frère شنو قلنا الشرط الاولاني ديال لا فراز انه خاصو يكون ماجيسكول. Mon frère aime jouer avec mes amis. لاحظوا معايا. Mon frère aime jouer avec mes amis. Mon frère, le frère هو الأخ. aime شكون ما يعرفش aime c'est le verbe aimer. jouer يلعبوا أو لعبة يلعبوا بحال. mes amis les amis هما الأصدقاء. إذن الأخ ديالي كيبغي يلعب مع صحابي. هذه جملة عادية بسيطة مفهومة. إذا نتأكدوا من تحقيق الشروط ديال لا فراز. دونك لا فراز commence par une majuscule et se termine par un point. Ça fait deux exemples pour une pointe. Tout d'abord, la pointe الثانية هي point d'interrogation. Point d'interrogation. Point d'interrogation كنستعملوها ملي كيكون عندي ان كيستيون هو سؤال. كيستيون هو سؤال. إذا قلنا un point d'interrogation هي كنستعملوها ملي كيكون عندنا ان كيستيون. نشوفوا une question نشوفوا des exemples. Où se trouvent les toilettes? لاحظوا معايا point d'interrogation دائما هي هذه كتكون في الاخر ديال الجمله. Où se trouvent les toilettes؟ دائما هذه كنستعملها ملي كيكون سؤال فين او لا فوقاش او لا امتى. où quand comment combien شحال. اذا où اين. où أين
أين. قلنا où se trouve, le verbe c'est trouver, وجد. Les toilettes والمرحاض. إذا فين أو لا أين فين كاينين لي تواليت. إذا هذا كنعرفوه بلي سؤال كنديرو لو بوين d'interrogation. نشوفو un autre exemple. À quelle heure arrive le train? À quelle أشمل يعني à quelle heure هي ساعة هي الساعة. arrive le verbe c'est arriver هو وصل. le train هو القطار. train هو القطار وتران قطار. إذا à quelle heure arrive le train؟ شمن ساعة غادي يوصل فيها لو تران. هذا كنسول سؤال دونك كنديرو في الاخر بوين d'interrogation. نمشيو لمثال آخر. quand irons-nous à la montagne? إذا نشرحو كلمة بكلمة. quand هي متى. شتي ملي كنبغي نسول سؤال ضروري كنستعمل واحد الكلمات في الاول هادوك الا لقيتوهم في اي جمله عرفوا راه سؤال. مثلا او فين او لا فين اين. اكل شمن ساعه مثلا. كون فوقاش. كون متى. هادو ملي كنبغيو نسولو سؤال. كون هي متى. quand irons-nous نحن à la montagne. la montagne هو الجبل أو الجبال. إذا فوقاش غادي نمشيو للجبل يعني quand irons-nous à la montagne. هذا c'est une question. alors pour poser une question كنديرو point d'interrogation. نمشيو لمثال آخر. كتبوا هنا. est-ce que tu as terminé ton plat? voilà. إذا أول كلمة اسكو. اسكو هي هل. غادي نمسح هنا. قلنا اسكو هل. est-ce que tu as terminé أنهيت ton plat. le plat هو الطبق. plat طبق. إذا واش ساليتي الطبق ديالك يعني est-ce que tu as terminé ton plat. هذا سؤال شي واحد كيسول شي حد آخر. إذا ضروري نستعمل point d'interrogation. نمشيو نزيدو واحد المثال آخر. un autre exemple. que fais-tu là? que ماذا. que هي ماذا. faire تفعل. faire فعل.
دونك ماذا تفعل هنا؟ لا هنا. ها هو اذا هاد كو كنستعملوها ملي كيكون عندنا سؤال، اذا اوتوماتيكمون في الاخر غنديرو بوين دانتيروغاسيون. علاش؟ حيتاش سي اون كيسيون. نمشيو لا troisième point هي البوين ديكسكلاماسيون. وغنشوفو فين كنستعملو هاد لا بوين ديكسكلاماسيون. point d'exclamation. Et donc, on utilise la point d'exclamation ملي كيكون عندنا un ordre ou là exprimer un sentiment. نعاود la point d'exclamation كنستعملوها اول حاجه ملي كيكون عندنا ان اوردر. شنو هو اوردر؟ هو امر. ملي كيكون شي واحد كيامر شي واحد اخر، دونك اوردر هو امر. ثاني حاجه كنستعمل لا بوين ديكسكلاماسيون هي ملي كيكون بوغ اكسبريمي ان سونتيمون، باش نعبروا على واحد الشعور. اكسبريمي هو تعبير، un sentiment هو إحساس. قلنا pour exprimer un sentiment ديال que ce soit la joie أو la surprise. la joie الفرح، الفرح أو la surprise يعني مفاجأة. ملي تنتفاجئوا بشي حاجة سوربريز، مفاجأة. إذا ندوزو لي زيكزامبل نخدموهم شوية باش نعرفو بوين ديكسكلاماسيون فوقاش كنديروها. دونك لو بروميير اكزامبل belle voiture. لاحظوا معايا هذه هي بوين ديكسكلاماسيون. هي هذه بوين ديكسكلاماسيون كنستعملوها بجوج حاجات. شنو هما؟ اول حاجه اوردر امر، شي واحد كيامر شي واحد في الاخر غادي ندير بوين ديكسكلاماسيون. ثاني حاجه بوغ اكسبريمي ان سونتيمون كو سا سوا دو لا جوا او دو سوربريز، يعني كنستعملوه ثاني حاجه في تعبير عن احساس، يا اما او لا تعبير عن المشاعر، يا اما فرح او لا مفاجاه ولا شي واحد اللي كيتفاجئ بشي حاجه. داكشي علاش عملت بوين ديكسكلاماسيون. دوزو بور ان اوتر اكزامبل que cette maison est bien jolie. لاحظوا معايا حتى في البوين ديكسكلاماسيون كيكونوا شي تعابير اللي الا شفناهم كنعرفوا باللي الجمله سي اون فراز ديكسكلاماسيون. ها هي كيل، الا لقيتو كيل ولا لقيتو كو، هادو جوج في الاخر غادي ندير بوين ديكسكلاماسيون. نشوفوا ردوا البال الجمله الثانيه كو سيت ميزون اي بيان جولي. كو سيت ميزون هي لا ميزون هي المنزل، ميزون منزل، اي بيان جولي، جولي بحال بال، بحال جولي حتى هي جميله، حتى هذه جميله. اذا شوفوا معايا دونك كو سيت ميزون اي بيان جولي، زعما بحال اللي كنقول واو هاد الدار شحال زوينه، يعني زوينه بلا قياس. دونك هذه سيت راني عبرت على واحد السونتيمون اللي هو لا جوا. داكشي علاش عملت بوين ديكسكلاماسيون. دوزو مثال اخر. Rends-moi mon stylo. لاحظوا معايا هذا المثال rends-moi mon stylo. rend c'est un verbe. rend يعني ارجع،
ارجع لي موا مون ستيلو. ستيلو هو القلم، اذا رد لي القلم ديالي. فنهضركم واش هذا سي بور هذا سي بور اكسبريمي ان سونتيمون؟ نو، سي ان اوردر. اذا امر، يعني امرتك انك ترد لي لو ستيلو ديالي، يعني هذا امر. في الاخر غادي ندير بوين ديكسكلاماسيون. لاحظنا. نمشيو une autre phrase. Donc une autre: levez-vous. Levez-vous. لاحظوا معايا levez-vous هذا امر، يعني وقف. levez-vous هذا امر، مي كيكون اوردر او لا امر كنا كنديرو بوين ديكسكلاماسيون. ندوزو لاخر حاجه في هذا الدرس، هي لا فيرغول. لا فيرغول غادي نشوفوها فوقاش كنستعملوها. دونك لا فيرغول حاجه خاصنا نعرفوها. لا فيرغول علاش كنحتاجوها؟ دونك لا فيرغول كنديروها بور سيباري لي مون، باش نفرقوا ما بين الكلمات. سي لو فيرب سيباري. سيباري هو فرق. كيكونوا عندنا بزاف ديال الكلمات وهما كيكونوا من لو ميم شوا، اذا كنديروا بيناتهم اون فيرغول. غنشوفوا اكزامبل دابا باش نفهموا اكثر. جو رانج ما trousse. رد معايا البال. mes cahiers. Ma pochette et mon agenda. لاحظوا معايا غادي تشوفوا في هاد لا فراز: je range ma trousse, mes cahiers, ma pochette et mon agenda. لاحظوا معايا في هاد الجمله هادي عندنا دو فيرغول. دونك علاش درناهم؟ باش نقسموا ما بين الكلمات. الا جيت نقول لك جو رانج ما تروس مي كايي ما بوشيت اي مون اجندا، لا، شي حاجه ناقصه. يعني جو رانج بعدا نفهموا الكلمه. عاد ندوزو نشرح لكم شويه على هاد لي فيرغول وليش كيصلاحوا. دونك رانجي هي رتبه، رانجي اولا جمعه. دونك جو رانج كنجمع ما تروس مقلمه. تروس عارفينها، مقلمه. مي كايي الدفاتر ديالي. ما بوشيت اي مون اجندا. اجندا هي مذكره. اجندا هي مذكره. اذا لاحظوا معايا لا تروس، لي كايي، لا بوشيت، لاجندا، هادو حوايج كيكونوا في الكارطابل، يعني هما تيتشابهوا. يعني ملي غادي نجي انا نسيتيهم، يعني نقولهم نذكرهم، ضروري بيناتهم كنديروا الفيرب غير باش نفرقوا ما بين الكلمات وتكون الجمله مفهوم ديالها صحيح. لاحظوا معايا شنو عملت في الاخر، بوين، ما نساوهاش. اي جمله من غير الا ما كانتش سؤال او لا تعجب او لا امر، فكيسالي بالبوين واخا تيكونوا فيها لي فيرغول في الوسط. بهذا غنكونوا كالعاده سالينا الدرس ديال اليوم. كنتمنى تكونوا فهمتوا شويه لا فراز والشروط ديال لا فراز و لا بونكتواسيون، هما علامات الترقيم. راه كاينين بزاف. دابا حاليا غادي تقراو غير 4 5. كنتمنى تكثروا اللايكات وتخليو لي تعاليق، و الى الملتقى في فيديوهات جداد ان شاء الله. دمتم على خير.